Voilà, d'abord ندوزو la question 2 de la série 3. La question 2 شنو كيطلب لنا اسمو كيقول لك حددنا لي كونستانت d'intégration. كيقول لك en utilisant la continuité de la fonction d'onde et de sa dérivée première aux limites entre les régions ainsi que la condition de normalisation. Écrire les constantes en termes de celles apparaissent dans la solution correspondant à la région 1. Donc هاد les constantes اللي هما شحال عندي من constant بدات الكيستيون كيطلب منا نحدو les constantes d'intégration. Les constantes d'intégration شحال عندنا من حنا عندنا 6 كونستانت. عندنا A2 A2 بريم، عندنا B1 B1 بريم و B3 بريم و B3. هادو هما عندنا 6. قالك خرج لي هاد لي كونستانت دانتيغراسيون اون فونكسيون ديال لي قالك écrire les constantes en termes de celles apparaissant dans la solution correspondant à la région 1. يعني en fonction ديال هاد لي كونستانت ديال لي région 1. حنا قبل هنا باش نحدو هاد لي كونستانت شحال خصنا من ايكواسيون؟ خصنا 6 ايكواسيون، حيت عندنا 1 2 3 4 5 6. مي لا كونديسيون دو لا كونتينيتي ولا عندنا بعداتي هذا هو الماتيريو اللي عنده البوتونسييل ديالو في 0، وهذا الماتيريو اللي عنده بوتونسييل ايكال 0، هذا بوتونسييل ايكال 0. متفقين معايا؟ هكا راه خدام هذا الماتيريو بحال هذا، ولكن هذا عنده بوتونسييل ديالو موان في 0، غير باش تفهموا صافي. دابا حنا ملي كنكونوا خدامين بحال هكا، دابا هاد لوند اللي كتكون اون جينيرال، هادي راني نهضر اون جينيرال دابا، اون جينيرال ماشي غير في هاد التمرين، اون جينيرال. متفقين معايا؟ دابا ملي كنكونوا خدامين بحال هكا لوند كتكون جايه، متفقين معايا؟ هاد لوند هي منا، هذا راه ماشي بارير. لي بارير اللي عندنا دو بارير، عندي هاد البارير وعندي هاد البارير، وعندي الريجيون 1 هي هادي، والريجيون 2 هي هادي، والريجيون 3 هي هادي. دونك قلنا لوند ملي كتجي كتنقسم من الجوج، كتكون عندها بارتي ريفليشي و بارتي ترانسمي. هادي بارتي ترانسمي، هاد لوند اللي كتكون جايه. عاود هاد اللي راه ماشيه، لقات البارير اللي راه هنا، بارتي غادي تكون ريفليشي و بارتي غادي تكون ترانسمي. دابا بارتي ريفليشي بارتي ترانسمي، هنا عاود غادي تجي بارتي ترانسمي بارتي ريفليشي. فوالا. دونك من خلال الكيستيون ديالنا، غير من خلال هنا دابا غادي يكون عندي زوج، يعني وحده ترانسمي وواحد البارتي ريفليشي في هذا لو سونس، وعاود هنا كذلك هنا كذلك. دونك كنمشيو لي زيكواسيون اللي لقيناهم، لي سوليسيون اللي لقيناهم. شنو لقينا حنايا؟ لقينا في 1، نمشيو لفي 1 بعدا، غير في 1. في 1 لقيناها هي بي 3 اكسبونونسيال رو اكس بليس بي 3 بريم اكسبونونسيال موان رو اكس. اتونسيون، هنايا عندنا دو سونس ديال لي زوند اللي حنا خدامين بهم. سوا كيكون ليكسبونونسيال ريال يعني ما فيهش الايماجينير، سوا كيكون الاكسبونونسيال ايماجينير بحال هكا. ملي كيكون ايماجينير كنقولوا بلي ان عندي الفونكسيون دوند كتكتب على شكل دو فونكسيون دوند، يعني دو فونكسيون دوند، يعني وحده اونطري وحده سورتي، ولا وحده الي وحده غوتور، يعني ولا وحده انسيدون وحده ريفليشي. يعني البارتي ريفليشي كتكون هي هذه لا بارتي ريفليشي على حساب اللاكس اللي خدام فيه. مثلا هنا كنا خدامين، راني خدام في اللاكس نيجاتيف ياك، لي اكس نيجاتيف، هنايا راني في لي اكس نيجاتيف. دونك لا بارتي ريفليشي هي هذه، البارتي انسيدون اللي غادي دوز هي هذه. لو كان كنت في الاكس بوزيتيف يولي العكس، يولي البارتي ريفليشي هي اللي فيها النيجاتيف، والبارتي اللي فيها الاكس بوزيتيف هي اللي تولي
ريفليشي، وهذه تولي انسيدون، هي اللي تولي ترانسمي، يعني هي اللي تمشي في هذا لو سونس. علاش؟ لان هنا اللي حنا خدامين في الان، هنا راحنا خدامين في الان عندي واحد البارتي قلنا ريفليشي، ولكن ماني راح نهضر اون جينيرال ماشي في هذا التمرين. هذا التمرين غادي نشوفوا لينيرجي عاود اللي عاطينا واش كاينه شي بارتي ريفليشي ولا ما كايناش كاع فيزيكو. هنا لو كان اكس دابا هادي راها في ان راها ماشيه في هذا لو سونس ياك، في هذا لو سونس هو في الاكس في الاكس يعني كرواسون. افترضوا معايا الاكس مشات للانفيني، مشات للانفيني، مشات للانفيني. لو كانت اكس بوزيتيف اتونس، يعني لو كانت بوزيتيف مشات للانفيني، دونك هادي تمشي للانفيني وما يكونش عندي سونس فيزيك. الا مشات هادي للانفيني يعني لانفيني مع لانفيني تمشي للزيرو، يعني عندها سونس فيزيك، يعني كتقرر، يعني كتقرر يعني ليميتي، ماشي كتمشي شي حاجه ما عندهاش كاع لا ليميت يعني لانفيني نو. المهم هنا في لا ريجيون 1، في لا ريجيون 1 راني في البوزيسيون نيجاتيف، نيجاتيف يعني هاد لوند فين تمشي، تمشي لموان لانفيني، مع الموان لانفيني تجيب لي بليس، دونك هاد لو تيرم اوكان سونس فيزيك الا مشات لي اكس لانفيني. دونك الا مشات لي هادي الموان لانفيني اكس حيت راني في البارتي نيجاتيف، دونك عندها سونس فيزيك. مي نشوفوهم واحد الجانب واحد اخر. حنا الانرجي اللي عطاونا او سيبيريور ا موان في زيرو، متفقين معايا؟ دونك لوند منين غادي تجي هنايا، هذه هي البارير اللي لقاتها، لقات هاد البارير ولقات هاد البارير. هاد البارير اللي لقاتها واش هاد لوند غادي تخسر معاها شي حاجه، حيت راه عندها لينيرجي كبر من لينيرجي ديالها. دونك لوند كلها دوز، ما كاينش شي بارتي ترانسمي. يعني ما كاينش بارتي ترانسمي، يعني لا بارتي ترانسمي اللي قلنا في النيجاتيف كناخذوا الموان، وملي نكونوا في البوزيتيف بارتي بارتي ريفليشي تولي بالبوزيتيف، عندها هنا بليس. دوك راني هنايا بلاصي بارتي ريفليشي هي هادي. دونك الى ان او سيبيريور موان في زيرو، دونك هاد لوند غادي دوز، ما كاينش شي حاجز هنايا الذي يوقفها، بالعكس عاد غادي تزيد دوز بالخف. قلنا راه حنا حيت راه حتى التمثيل مثلو لكم باين وواضح بحال هكا، يعني لوند من غادي تجي هنا غادي عاد تزيد تهود بالخف، ما كاينش اللي يوقفها، ما كاينش اللي يرجعها. دونك ما كاينش اللي يرجعها، يعني حيت هاد لينيرجي كبر من هاد لينيرجي ديالها، دونك غادي دوز. دونك لا بارتي ريفليشي اللي غادي ترجع، اللي قلنا غادي ترجع ايكالا زيرو، هادي ايكالا زيرو. دونك الا كانت هادي ايكالا زيرو يعني بي 3 بي ان، راني في الان بي ان، هنا راني في الان في ريجيون ان، متفقين معايا؟ المهم الشرح هو هذاك بي ان بريم ايكالا زيرو. دونك هاني لقيت واحد الكونستونط وحداتي دانتيغراسيون بي ان بريم ايكالا زيرو. نمشيو للدو، الدو فيها حيت علاش هنا غادي دوز عندها هاد البارتيه وعندها هاد البارتيه اللي غادي ترجع شويه. علاش؟ لان اصلا هي بعدا ما غاديش تاثر لي فيزيكمون، فيزيكمون راها بعدا مكموله. فيزيكمون هي فينا يعني ا2 بريم عندهم ليكسبونونسيال فيها الايماجينير. دابا المشكل كنلقاوه في هادو اللي ما عندهمش الايماجينير، مشكله فيهم الا مشات لي اكس للانفيني، ماشي بحال منين تكون هنايا في ايماجينير يعني كنلقاو لها سونس، يعني كنجبدو البارتي ريال وكذا، يعني لا نورم ديالها منين دير لها النورماليزاسيون، يعني واخا تكون هكا دير لها النورماليزاسيون تعطيك واحد، لا غادي تمشي دير لها النورماليزاسيون الا كانت اكس تمشي للانفيني مشات. الا كنا في الاكس بوزيتيف ما عندهاش سونس فيزيك شي حاجه في الانفيني، خصنا شي حاجه اللي ليميتي ونقدروا نحسبوها. دونك هنايا اصلا قلنا ا2 في 2 كاع لي بارتي بجوج غادي يبقى، ولكن نجيو نشوفوا هنا واش هادشي صحيح ولا لا. دونك هذه هي دازت منا، قلنا هي عندها هاد البارتي وهاد البارتي اللي ترجع واش كاينه هنا. ملي غادي تجي تلقى في زيرو تلقى لك مع او، حيت هذا عنده غير او. في زيرو مع او هنا غادي تخسر، واه لان هنا باش تطلع غادي تخسر شويه، واحد البارتي ترجع وواحد البارتي دوز. دونك البارتي ريفليشي والبارتي اللي جايه بجوج يبقاو الفي دو. واصلا واخا اكس راها هنا بورني في هاد لا ريجيون، يعني ان فوا نخرج على اكس يعني هنا ما كنمشي لا لانفيني ولا موال لانفيني، حيت هادي اصلا راها بورني. متفقين معايا؟ يعني الا مشيت للاكس لانفيني ندخل في لا ريجيون 3، والا مشيت للموال لانفيني ندخل في لا ريجيون 1.
داكشي علاش حنا كنهضروا على لانفيني وهذا، حيت هادي ما محدوداش وهادي ما محدوداش. ريجيون 3 راه ما محدوداش، ماشي حتى لانفيني، وهادي راه ماشي حتى الموال لانفيني، جايه موال لانفيني كما نقول. متفقين معايا؟ هنايا راني نهضر على في موا ا سير 2، وهنا راه في ا سير 2. واخا راني ربشت هاد الشيء، ولكن المهم الفكره وصلت. نمشيو قلنا الفيدو. قلنا الفيدو دابا فيدو ما غادي تغير فيها حتى شي حاجه، غادي تبقى هكا، غادي تبقى ا 2 اكسبونونسيال اي كا اكس بليس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا اكس. متفقين معايا؟ نمشيو لفي 3. في 3 في 3 هي اللي كتساوي لي بي 3 اكسبونونسيال رو اكس بليس بي 3 بريم اكسبونونسيال موان رو اكس. فين راني في لا ريجيون بوزيتيف ديال الاكس، في لا ريجيون بوزيتيف ديال الاكس. دونك اون فوا اكس تمشي للانفيني، هادي تمشي للانفيني، دونك هادي اللي ما عندهاش سونس فيزيك، يعني هادي من حيث لانفيني، حيت الا مشات اكس للانفيني مع الموان تجيب لي زيرو، يعني كتولي ليميتي. يعني كل ما كبرت اكس هاد لو تيرم كيصغر، وهذا ما غاديش ياثر لي على الفونكسيون دون. المشكله منين كتمشي تكبر هي اللي كتاثر لي على الفونكسيون دون. دونك هذا غير من خلال هاد لانتربريتاسيون تاع لانفيني، هاد لو تيرم اللي غادي يمشي للانفيني ويأثر لي على الفونكسيون دون ايكالا زيرو. مي نروحو نشوفو هنايا الفونكسيون هي لا ريجيون. دونك لا بارير اللي كتحكم في هاد لا ريجيون هي هادي. لا بارير اللي كتحكم في هاد لا ريجيون واش نشوفو يعني واش يبقاو لنا ولا ما يبقاولناش هي هادي. لا بارير اللي توقف على هادي ما كايناش، يعني ما كايناش شي دابا قبل ما نقولوا واش كاين ولا ما كاينش، غير لا بارتي ريفليشي وفيها لا بارتي ترونسمي. هاتي ترونسمي، هادي لا بارتي ترونسمي، حيت راني في البوزيتيف قلنا كتنقلب، وهادي غتولي لي بارتي ريفليشي. هذا هي فين غادي تولي لي بارتي ريفليشي. دونك هنا بويسكو ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي تريفليشي لي هادي، ما كاينش شي حاجه هنايا، غادي تبقى توجور في الانفيني. الانفيني ماشي عارف، ما كاينش شي بارير اللي غادي توقف هنا وغادي تريفليشي لي لوند. دونك بويسكو ما كاينش البارير اللي غادي تريفليشي لي لوند في هذا الاتجاه، يعني لو تيرم ريفليشي في لا ريجيون بوزيتيف ايكالا زيرو، سيتادير بي 3 ايكالا زيرو. متفقين معايا؟ دونك حنا لقينا بي 3 لقينا بي 1 بريم كتساوي بي 3 كتساوي زيرو. دونك هذا شحال بقاو لي دابا؟ بقى لي ا 2 و ا 2 بريم و بي 1 و بي 3 بريم. هادو هما لي 4 كونستونط لي بقاو لي خصني نحددهم. دونك مادام عندي 4 انكوني، دونك خصني من هنايا شحال 4 انكوني، خصني 4 ايكواسيون، 4 ايكواسيون باش نفتح لو سيستيم ديالي. دونك هاد 4 ايكواسيون كنطبقوا لا غولاسيون دو كونتينيتي. لا غولاسيون دو كونتينيتي ولا لا غولاسيون دو باساج ولا المهم لا كونتينيتي، لا كونتينيتي entre entre 1 et 2، entre la région 1 et 2 عندي قلنا ما بين ال 1 و 2، ما بين ال 1 و 2 كيتشاركوا في هاد لا ريجيون. ها هي فينا، يعني لا فونكسيون دوند ديال هذا اللي راه دخلت فيه هي نفسها هذه اللي جات منها، يعني ما نقصت منها ما والو. دونك هنا لا كونتينيتي ديال الفونكسيون دوند كدوز. دونك لا كونتينيتي ديال الفونكسيون دوند يعني في هاد لا ريجيون كتشارك هادي وكتشارك هادي، هادي كتقول لك بلادي وهادي كتقول لك بلادي. دونك في هاد النقطة في 2 كتساوي في 1 في هاد النقطة، سيتادير في 1 اون موان اكس موان ا سير 2 كتساوي في 2 موان ا سير 2. هذه الفونكسيون وحنا سمو كنعرفو في الماط اذا كانت يعني كانت عندي واحد الفونكسيون اف لي اكس كونتيني اون ا مثلا، يعني اون يعني ان بوين كيكونك، هذا كيعني بلي ان سا ديريفي ديال هاد الفونكسيون، يعني لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون
اي اوسي كونتيني في هاد البوان. مي العكس ماشي صحيح. ما نقدروش نقولوا الا كانت عندي واحد لا ديريفي ديال واحد لا فونكسيون راه كونتيني في واحد البوان، هذا كيعني بلي ان الفونكسيون نفسها راه كونتيني في هاد البوان. لا، ما كايناش هادي. دونك بويسكو يمكننا نمشيو من بويسكو قلنا هادشي، يعني صا ديريفي ديال ولا لا ديريفي ديال الفونكسيون 1 en moins a sur 2 هي نفسها في 2 بريم، هنا البريم moins a sur 2. متفقين معايا؟ دونك نمشيو لي فونكسيون كي ولاو لنا بعداتي في 1 دابخي لي غولاسيون قلنا بي 1 بريم ايكال 0 بي 3 ايكال 0. دونك في 1 شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي بي 1 اكسبونونسيال رو اكس في 2 غتبقى لي هي نفسها ا 2 اكسبونونسيال اي كا اكس بليس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا اكس في 3 كتساوي لي هي بي 3 بريم اكسبونونسيال موان رو فوا اكس. دونك هما لي فونكسيون ديالنا. دونك إلا جينا نطبقو لا غولاسيون دو كونتينيتي على في 1 و في 2، في 1 و في 2 غادي نلقاو بلي ان في 1 بي 1 اكسبونونسيال رو، نخدمو بهاد لا غولاسيون هادي ياك متفقين معايا؟ يعني غادي نعوض اكس موان ا سير 2 كتساوي لي، ما نقدروش نقولوا هاد لي فونكسيون كيتساواو في شي نقطه بلا موان ا سير 2 موان ا سير 2 امبوسيبل، خاطئه. هاد لي غولاسيون صحاح غير في موان ا سير 2 ايكالا في 2، يعني في 2 نعوض ا 2 اكسبونونسيال اي كا، ما نخليش اكس هنا، نعوض موان ا سير 2 بليس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا موان ا سير 2. لا ديريفي كذلك، لا ديريفي ديال في 2 بعدا كيفاش نديرو لها لا ديريفي؟ لا ديريفي ديال هادي، لا ديريفي هي رو تهبط. دونك بي 1 رو اكسبونونسيال رو ونعوض على اكس موان ا سير 2 كتساوي لي هادي، كتساوي هادي بهادي. راني كندير اون ميم طون لا ديريفي ونعوض غير في يعني في موان. هنا راه الضرب ماشي موان، هادي موان هادي لا، راه موان ا سير 2 ايكال لا ديريفي ديال هادي، لا ديريفي ديال هادي غير اي كا تهبط، وهنايا تهبط موان اي كا صافي. دونك غادي تعطيني اي كا ا 2 اكسبونونسيال اي كا في موان ا سير 2 موان اي كا ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا في موان ا سير 2. يعني كي غادي يرجعو لنا هادو غادي يرجعو لنا بي 1 exponentielle moins a sur 2 fois rho égale a2 exponentielle moins i k a sur 2 plus a2 prime exponentielle i k a sur 2. يعني هاد الموان مع هاد الموان ولات بليس. ديال الأولى الزوجة ندير لا ديريفي هادي تجيب لي بي 1 rho exponentielle moins a sur 2 fois rho égale ik a2 exponentielle moins ik a sur 2 plus a2 prime exponentielle ik هنايا attention moins راني غلطت moins ik
اي كا ا بريم اي كا ا سير دو. متفقين معايا؟ دونك عندي هاد ليكواسيون وعندي هاد ليكواسيون. دونك عندي هادي الان وهادي دو. هنايا اسمو قالوا لنا خصكم تخرجوا لنا لي كونستون دانتيغراسيون اون فونكسيون ديال اللي بقاو لنا في الان. اللي بقاو لنا في الان بي ان بريم مشات لزيرو، غادي تبقى لنا غير بي ان، يعني كل حاجه نخرجوها اون فونكسيون دو بي ان. هادشي اللي راهم طالبين منا في السؤال. دونك الا لاحظتوا هنايا من خلال هاد دو زيكواسيون نقدروا نخرجوا A2 و A1، يعني A2 و A2 بريم اون فونكسيون دو بي ان. كيفاش نجيبوا هاد ليكواسيون 1؟ هاد ليكواسيون 1 عندي B1 اكسبونونسيال موان A سير دو رو. نرجح هادي هنا، نرجح هادي تعطيني موان A2 اكسبونونسيال موان I كA سير دو égal A2 prime exponentielle IKA divisé par 2. متفقين معايا؟ ونمشيو نعوضو هادي في هاد القيمة هاي A2 prime exponentielle، نعوضها هنايا. دونك غادي تعطيني يعني اون رومبلاس، غادي تعطيني B1 رو exponentielle moins A sur 2 fois رو. متفقين معايا؟ égal I K A2 exponentielle moins I K A sur 2 moins I K A prime. شحال هي B1 exponentielle moins A sur 2 fois رو moins A2 exponentielle moins I K A sur 2. هي ونحسب، غادي نحسب هنايا، غادي نخرج عندي غير A2 B1 غادي نخرج A2 اون فونكسيون دو B1. يعني غير الكالكيل باش ما نطولوش في الفيديو صافي. يعني الا بدينا كلشي غادي نديروه بالديتاي، يعني هادي الفيديو غادي يطول شويه. هنا صافي غادي نخرج A2، غادي اكستري A من هاد ليكسبريسيون. يعني هنايا موان B1 نرجح هنايا غادي تعطيني B1 فاكتور دو رو exponentielle moins A sur 2 رو. ونرجح هنايا غادي تعطيني بليس إي كا exponentielle moins A sur 2 فوا رو. هادشي كيساوي لي إي كا فوالا إي كا exponentielle moins إي كا A sur 2 moins غادي تولي لي بليس إي كا exponentielle I moins I K A sur 2. هادشي كله مضروب في A 2. هذا راه بحالو بحال هذا تعطيني 2. ونخرج هادي سي صا. عندي هنايا إي كا A 2، هنايا تعطيني موان، تعطيني بليس إي كا A 2. هي فري هي هاديك. ونخرج غادي تعطيني هي زوج إي كا exponentielle moins I K A sur 2 A2. دونك إلا بغيت A2، إلا بغيت A2 نكتبها غير هنايا A2 شحال غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي رو exponentielle moins A sur 2 fois رو بليس I K exponentielle moins A sur 2 fois رو divisé par 2 I K. هادي هي 2ik exponentielle moins ik A sur 2 اللي هي A2. إلا بغيت نديطاييها غادي تعطيني هادي نعمل بها، غادي تعطيني رو بليس ik ديفيزي باغ جوج ik
اكسبونونسيال موان ا سير دو فوا رو فوا هادي تطلع هي اكسبونونسيال اي كا ا سير دو، هادي هي ا دو. هادي بالنسبة ل ا دو. اتونسيون مضربناش هنا في بي ان، سا بي ان. دونك هنايا مضروبة في بي ان، بي ان ا دو égal رو بليس اي كا divisé par زوج اي كا فوا هنايا نجمعو هاد ليكسبونونسيال في اكسبونونسيال موان ا سير دو فوا رو بليس اي كا، نعملو بهاد موان ا سير دو، موان ا سير دو تبقى لي هنا موان اي كا هاكا، سي سا هنا مضروبة في بي ان. دونك هي هادي ا دو. دابا ملي خرجت ا دو عندي ديجا هنايا فينا اون فونك ا دو بريم اون فونكسيون دو ا دو، نجي نعوض هنا ا دو، يعني ا دو بريم يعني غير كالكيل ا دو بريم. منين غادي نعوض ا دو اللي هي هادي اللي حسبتها، غادي نلقى ا دو بريم هي موان اكسبونونسيال موان راه عندي السوليسيون ديالها رو بليس اي كا فوا ا سير دو رو موان اي كا divisé par زوج اي كا بي ان. هذا سوليسيون هادي ا دو بريم. دابا غير كيفاش باش ما تدوخوش، هنا سمو خرجنا ا دو ياك، ا دو جاب، وعندي هاد ليكواسيون ها هي فينا ا دو بريم و ا دو. انا خرجت ا دو، غادي نجي نغومبلاسي ا دو هنايا، غادي تخرج لي اون فونكسيون دو بي ان. هادي راه اون فونكسيون دو بي ان ياك، هادي راه اون فونكسيون دو بي ان، وهنا بي ان. ملي نعوض غادي نعمل بي ان واللي خرج لي هنايا نقسم عليه هادي، غادي تخرج لي ا دو بريم ونديطايي الحساب صافي. دونك هاني من دو ايكواسيون خرج دو زانكوني اون فونكسيون دان يعني لانكوني دو لا ريجيون ا اللي هو بي ان. نمشيو ما بين لا كونتينيتي نمشيو لا كونتينيتي entre 2 et 3. متفقين معايا؟ دونك entre 2 et 3 عندي في 2 في الأ سير 2 كتساوي لي في 2 في 3 في الأ سير 2. راني في هاد لا ريجيون، هادي. دونك و البريم ديالها كما قلنا في 2 بريم في الأ سير 2 كتساوي في 3 بريم في الأ سير 2. فوالا. دونك في 2 هي هادي، في 3 هي هادي شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني بلي ان في 2 فين راه هي ا 2 اكسبونونسيال اي كا اكس بليس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا اكس ايكالا في 3. اتونسيون هنا الاكس نعوضوها ا سير 2. ا سير 2 كتساوي لي بي 3 بريم اكسبونونسيال موان رو ا سير 2. هادي ليكواسيون 3. نجيو هنايا لا ديريفي ديال 2 ديجا درتو، كتكافي لي بلي ان اي كا ا 2 اكسبونونسيال اي كا ا سير 2 موان اي كا
A2 prime exponentielle moins IK A CR2 égale la dérivée ديال P3. la dérivée ديال P3 هو موان تهبط ديك الموان موان P3 بريم رو exponentielle moins رو A CR2. دونك هادي هي l'équation 4. فوالا هادي هي l'équation 4. دونك من هادو غادي عاود نخرج A2 يعني غادي نحاول نخرج B3 en fonction de B1 و B1 en fonction de B1. باش نخرجهم en fonction de B1 ديجا حسبت A2 و A2 بريم غادي نخرج B3 يعني نجي غير نغومبلاسي A2 بالفالور ديالها يعني بالاكسبرسيون ديالها و A2 بريم بالاكسبرسيون ديالها اللي لقيتو غادي نلقى B3 بريم يعني B3 بريم كتساوي لي على حساب ما خرجتهم هما رو ديفيزي بار كا سينيس كا ا بليس كوسينيس كا ا هادشي مضروب في بي ان. هاد سينيس كا ا يعني كيفاش يجيوكم خصك تعرف بلي ان سينيس كا ا غادي تخرج لك اون فونكسيون ديال ليكسبونونسيال يعني بحال هي اكسبونونسيال اي كا ا moins exponentielle moins ik a divisé par 2i par définir l'expression de l'air. Cosinus ka égale exponentielle ika plus exponentielle moins ika divisé par 2. هكا غادي تحاولوا تخرجوا هاد لي زيكسبرسيون. هنايا رو سيركا صافي فوالا. دونك هادو هما لي كونستون دي زانتيغراسيون. نمشيو للكيستيون 3. المهم هادي الا ما فهمتوش تخرجوها انا راه غير على حساب الحساب غادي يخرج لي طويل يعني غادي نطول في الفيديو فهمتوني يعني. المهم الفكره هي وصلت كيفاش خصنا نديرو. ما في حالات ما خرج لكش اخويا ولا ما يعني ما بغاتش تخرج لك ليكواسيون نحاول نشوفو معها صافي داكو. راه كاين بزاف دابا لي مويان اللي باش ما يعني الطالب يعني ساهل المأمورية. كاين واحد لابليكاسيون اللي ديجا درناها فيها غير شي 8 ولا ما وصلش حتى 8 ميغا اوكتي ما كيهز لك لا كاباسيتي لا والو. هاد اللين ديال هاد لابليكاسيون غادي نديرو لكم تحت في الفيديو باش الا المهم الا بغى شي واحد ينستاليها ولا هكا باش يستافد بها تبارك الله. ما بغاش هذاك الشيء شغله. تخيل اقل من 8 ميغا اوكتيف فيها ازيد من 70 ولا 80 فيديو. فوالا دابا ندوزو للكيستيون 3. كيستيون 3 شنو كيقول؟ قال لك montrer à partir de ces conditions aux limites que l'énergie est quantifiée et qu'il y a deux catégories de solutions pour les fonctions d'onde. Donc هنا عندي deux directions اللي غادي نتبعهم. الاولى غادي نمونطريو à partir de ces conditions aux limites que l'énergie est quantifiée. يعني quantifiée يعني غادي تاخذ prendre des valeurs يعني discrets mais pas continue. Même si la fonction continue mais l'énergie n'est pas continue. هادشي شنو كيبين بلي ان الانرجي اللي غادي تاخدها عندها دي فالور ديسكري يعني سيتادير عندها دي نيفو دينيرجي ما عندهاش يعني دي بوزيسيون كونتيني لا عندها دي بوزيسيون شاك بوزيسيون يعني واحد لي بوزيسيون غادي بحال هكا خصنا نتخيلوها في عقلنا دي بوزيسيون ما غاديش اوكيبيهم البارتيكيل مي اوكيبي دي بوزيسيون بلي بريسيز. هذا هي خصنا نبينو الانرجي بلي راها كونتيفي. اولا يعني لخصت هادو هنايا A2 هكا خرجت لنا A2 بريم هذه هي التعبير ديالها ولا ليكسبرسيون ديالها B3 هكا خرجت لنا ياك. دونك حنا
باش غادي نحاولوا نوصلوا لهذه، غادي نحاولوا نعوضوا لي فالور. دونك هادو اللي لقيناهم نعوضوهم في لي فونكسيون دوند. مثلا فونكسيون دوند اللي كانت عندنا نيميرو 1 كنت مرتبهم بال 1 2 3 حتى ل 4. ها هما فينا ال 1 3 و 4. هما عندي ال 1 و 2. ال 1 و 2 هما هادو كنت ديجا دابا عندكم نتوما مكتوبين في الورقه. و 3 و 4 ها هما عندي هنايا لي فونكسيون. دونك كنت خرجتهم بلا كونتينيتي، يعني دابري لي كيستيون 2. لا كيستيون 2 هو اللي عطاني هاد لي فونكسيون. دابا مثلا الا مشينا في لا ليكواسيون اللي جبناها ب 3 بريم و 2 بريم، يعني فونكسيون 2 بريم بريم يعني لا ديريفي لا كونتينيتي ديال لا ديريفي ديال الفونكسيون 3 و فونكسيون 2 في ا سير 2. لقينا باللي في 3 في 2 بريم اون ا سير 2 إيكالا في 3 بريم اون ا سير 2. هادي شحال جابت لي راحنا في كيسيون 3. شحال جابت لي بال رو موان رو بي 3 بريم اكسبونونسيال موان ا رو sur 2 égale I K A2 exponentielle IKA sur 2 plus au moins I K A2 prime exponentielle moins IKA sur 2. Voilà. D'abord, غادي نجيو نرومبلاسيو B3 بريم B3 بريم و A2 بريم و A2 نعوضوهم هنايا. شحال غادي تعطيني موان رو فوا بي بريم اللي هي رو سور كا سينوس كا ا بليس كوسينوس كا ا فوا بي 1 مضروبة في اكسبونونسيال موان ا رو سير 2 إيكال إيكا A2 ها هي فين عندي نعوضها، هي رو بليس إيكا ديفيزي باغ 2 إيكا اكسبونونسيال موان A رو سير 2 في اكسبونونسيال إيكا A سير 2 فوا بي 1 فوا هاد الاكسبونونسيال هاهي فين اكسبونونسيال اي كا ا سير 2 موان هاد الموان هاي اي كا فوا ا 2 بريم هي عندي ا 2 بريم هي موان رو موان اي كا الموان راه خارجه هنايا، يعني هاد الموان مع هاد الموان تولي بليس. نحيدو هاد الموان تولي لي هنا بليس باش بلا ما ندوخ سيغ 2 اي كا اكسبونونسيال موان ا رو سير 2 فوا اكسبونونسيال موان اي كا ا سير 2 فوا بي 1 فوا هاد الاكسبونونسيال اللي هي اكسبونونسيال موان اي كا ا سير 2. سي صا. دونك غادي نشوفو اللي هادي مشات مع هادي تختازلو. هاد إيكا مشات مع هاد إيكا وهاد إيكا مشات مع هاد إيكا. هاد ليكسبونونسيال مع هاد ليكسبونونسيال يعني إيكا أ زائد إيكا أ أن دومي تعطيني واحد. دونك هادي غادي تعطيني كلها، هادي فين هادو بزوج
غادي يعطيوني اكسبونونسيال اي كا ا. هادي هي فين هادي مع هادي، هاد ليكسبونونسيال وهاد ليكسبونونسيال غادي يعطيوني اكسبونونسيال موان اي كا ا، حيت موان والموان. فوالا هنا غادي تعطيني نعملو بهاد ان سير كا، ان سير كا تخرج يعني موان رو سير كا. هنا سما غادي يبقى لي رو سينيس كا ا بليس، إلا عملت ان سير كا هنا تبقى لي كا، باش منين نضرب في ان سير كا تمشي كا مع كا يبقى لي واحد هنا كوسينيس كا ا. هاد بي ان مع هاد بي ان هيا فينا يمشيو مع هاد بي ان يختازلو. دونك شحال غادي تبقى لي ايكال رو بليس اي كا divisé par 2 exponentielle i ka a plus rho moins i k sur 2 exponentielle moins i k a. Voilà. هذه فينا هي عندي هي فين باش دونك ايغال نعملو بان دومي، وهنا نشرو غادي تعطيني رو اكسبونونسيال اي كا ا بليس اي كا اكسبونونسيال اي كا ا بليس رو اكسبونونسيال موان اي كا ا moins i k exponentielle moins i k a égale ان دومي. هادي مع هادي نعمل برو تجيني exponentielle i k a plus exponentielle moins i k a. هنايا فين نعمل i k a بليس اي كا، غير اي كا ماشي اي كا، نعمل ب اي كا غادي تعطيني اكسبونونسيال اي كا ا موان اكسبونونسيال موان اي كا. فوالا غادي نجي نقسم هنا على زوج ونضرب هنا في زوج، يعني بحال ما درت والو، وغادي نجي نقسم هنا على زوج اي ونضرب هنا في زوج اي. متفقين معايا؟ دونك هادي شحال غادي تعطيني؟ هادي هي فين هادي هي كوسينيس كا ا. المهم ان دومي هنا برا، هنا زوج رو، وهادي هي كوسينيس كا ا. اي في الاي تجيب لي موان، تبقى لي موان زوج كا، وهادي شكون هي سينيس كا ا، سينيس كا ا. تمشي هاد الزوج مع هاد الزوج مع هاد الزوج، وغادي نلقاو بلي هادي كتساوي هادي، يعني غير بسطناها وصافي، يعني موان رو سور كا رو سينيس كا ا بليس كا كوسينيس كا ا égal رو كوسينيس كا ا موان كا سينيس كا ا. فوالا هذا هو ليكسبرسيون اللي لقيناه في التالي. نزيدو نديطاييوه مزيان، شوفو فين غادي نوصلو. إلا جينا هنا قسمنا على الكوسينيس، الكوسينيس غادي تعطيني نشرو هادي كاع بلا ما نعملو بها باش ما نطولوش على راسنا. غادي تعطيني موان رو او كاري سور كا، والسينيس مقسوم على الكوسينيس غادي تعطينا، غادي كلشي نقسمو هذا على كوسينيس،
تعطيني طونجونت كا بليس هنا هادي موان رو رانا معملين بها ياك هو موان رو. دونك ملي غادي ننشر غادي تعطيني الكات تمشي مع الكات تبقى لي موان رو. فوالا والكوسينيس كنقسم على الكوسينيس هادي ملي ننشرها تمشي الكا مع الكا تبقى لي غير موان رو. ومنين نقسم هنا على الكوسينيس تبقى لي واحد ايكال رو. منين نقسم على الكوسينيس تبقى رو موان كا سينيس نقسمها على الكوسينيس تعطيني طونجونت كا. دونك هنا بدات نوقفو نذكرو بواحد الصويلحات باش نفوا نتلاقاو معاهم. نذكرو بواحد النوطاسيون ماتيماتيك. اولا عندي بالنسبه للطونجونت اكس هادو دي فونكسيون ايزيال. طونجونت اكس ايكالا سينيس اكس sur cosinus x égale 2 tangente x sur 2 divisé par 1 moins tangente x sur 2 le tout au carré. وهي نفسها moins جوج cotangente x sur 2 divisé par 1 moins cotangente x sur 2 لو تو او كاري. علاش هاد الموان درناه هنايا؟ باش تبين لك بلي هذا اللي كيكون هنا يعني نيجاتيف، هاد الموان ديالو هو كيهبط هنا. هادو يعني بار يعني بار ديفينيسيون. مغاديش عاد نزيدو نديمونطريو عليهم ولا فوالا. دونك حنا فين وصلنا هنايا. نزيدو نكملو نشوف فين غادي نوصلو. دونك عندي موان رو او كاري. نرجعو هاد الطونجونت هنا غادي تعطيني موان رو او كاري سور كا. ملي نرجعو هنايا غادي تولي لي بليس كا. هادشي عامل طونجونت كا ا ايكال هاد موان رو نرجعوها منا ايكال 2 رو. فوالا. دونك tangente KA égale 2 ρ divisé par K moins ρ au carré sur K. نبينو هنا الواحد نقسمو على K هنا وعلى K وعلى K هنا غادي تعطيني 2 ρ divisé par K sur 1 moins ρ sur ρ au carré sur K au carré. Tangente KA d'après la définition شحال كتساوي tangente KA. tangente X هي X sur 2 بلاصة الإكس حنا عندنا KA. هادي ديفينيسيون هكا كتساوي tangente X كتساوي 2 tangente X sur 2 اللي كان هنا كانت الشجرة هنا تجي الشجرة sur 2 كانت كرة tangente كرة تولي tangente كرة sur 2 صافي. دونك هنا مادام عندي بلاصة الإكس عندي كا دونك هادي اسمها خصها تساوي لي جوج طونجونت كا ديفيزي باغ 1 موان طونجونت كا سور 2 هنا كا سور 2 اتونسيون كا سور 2 او كاري. عاود هنايا اسمو عندي موان كوتونجونت إكس سير 2 إيكال هي نفسها إكس سير 2 كوتونجونت إكس سير 2. دونك بلاصة الإكس عندي كا يعني موان جوج كوتونجونت كا سير 2 ديفيزي باغ 1 موان كوتونجونت كا سير 2 أو كاري. فوالا. دونك حنا سمو كنعرفو هادي هي فينا راها نيجاتيف. هادي هي في علاش هي نفسها اللي كتكون هنا ها هي مضروبه في الموان.
وهذه حتى هي هذه راه بوزيتيف، تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. مي اتونسيون، دونك دابخي هاد لي غولاسيون بثلاثه، الا جينا نقارنو هادي مع هادي، الزوج ها هي فين والزوج ها هي فين، دونك رو سير كا كتساوي موان جوج كونطونجونت كا ا سير دو. الا جينا نقارنو هادي مع هادي، الزوج ها هي فين، دونك رو سير كا كتساوي طونجونت كا ا سير دو. الا جينا غير بهاد الثلاثه، لكن فوقاش يمكننا نديستانغيو ما بين هادو، دونك يا اما هادي تمشي تساوي هادي. دونك لحد الان بعدا اتونسيون، هادي دابا بينا بلي ان الانرجي كونتيفي. علاش؟ لان الا خدينا مثلا هادي، كتساوي هادي، غير اكزومبل، يعني من خلال هنا كيبان لي بلي ان طونجونت كا ا سير دو كتساوي لي رو سور كا. الا كانت، حيت رو راه بوزيتيف وكا راه بوزيتيف، الا كانت هادي بوزيتيف. مي حنا ما ندخلوش في هاد الديتاي حتى نعرفوا واحد القضيه، غادي نعرفوا بلي ان دابا ما نقدروش نختاروا رو وكا غير عشوائيا، مي خصنا نختاروا رو كا يكونوا يفيريفيو لي هاد الكونديسيو ها هو فين، يكونوا يفيريفيو لي هاد الكونديسيو ها هو، يعني هادو. متفقين معايا؟ دونك باش نفيريفيو هاد الكونديسيون، سيتادير طونجونت كا ا مثلا الا كانت تساوي زيرو، انا مازال ما وضعتش هادو كيتساواو، غير كنبين لكم الكونتيفيكاسيون ديال لينيرجي. سي طونجونت كا ا مثلا طونجونت اكس، نديرو اون جينيرال طونجونت اكس باش هادي تساوي زيرو، لوغسكو هادي تساوي زيرو، شوفها في هاد الحالة غادي تساوي زيرو. طونجونت اكس ايكال زيرو، سيتادير سينيس اكس سير كوسينيس اكس ايكال زيرو. دونك في هاد الحالة سيتادير ان اكس خصها تساوي لي اون جينيرال ان فوا بي، حيت سينيس ان فوا بي، بي 3 بي 2 بي كاع يجيبو الزيرو. دونك الا كانت اكس هادي طونجونت اكس ايكال زيرو، سيتادير السينيس راه هكا، هاد ما بيداخل الاكس راه توجور كيساوي ان فوا بي، يساوي واحد بي جوج بي ثلاثة بي، حيت سينيس بي تساوي زيرو، سينيس 3 بي تساوي زيرو، سينيس بي تساوي زيرو، سينيس 2 بي تساوي زيرو. مي الكوسينيس خصها ديفيرونت زيرو، حيت ما يمكنش عندي يكون عندي زيرو في المقام، و اكس خصها تكون ديفيرونت 2 ان بليس 1 بي سير 2. علاش؟ لان 2 زين بليس 1 بي سير 2 هو اللي كتنعدم فيه الكوسينيس، حيت مثلا الا عطينا الان ايكال زيرو غادي نلقاو بي سير 2 يعني كوسينيس بي سير 2 زيرو، يعني اكس خصها تخالف هاد لي فالور باش ما تجيبليش هنا الزيرو. 3 بي سير 2 حتى هي تجيب لي الزيرو، ممكن نعطيو الان ايكال 1. اتونسيو بحيث ان ان ابارتيان لغروند ان، هذه في هذه الحاله اللي حنا نهضروا عليها، فهمتوني؟ ولا اون جينيرال ابارتيان زد، يعني فيها حتى النيجاتيف، فيها النيجاتيف والبوزيتيف. متفقين معايا؟ دونك لاحظوا معايا طونجونت اكس ايكال زيرو فوقاش، يعني عندها دي فالور اللي ما خصهاش تاخذهم، وعندها دي فالور اللي خصها تاخذهم. هذه عندها فالور تاخذهم، وعندها مثلا ان ايكال 1 تجيب لك بي، ولكن ان ايكال 2.1 قلنا غير ان خصها تعتبر ابارتيان غير زيت، حيت لي نيفو غادي يمشيو غير بواحد النومبر، انها راه كونتيفي لينيرجي، راه كونتيفي كتاخذ غير واحد لي فالور اللي بلي بريسيز، واحد لي فالور ما تقدرش تاخذهم. ولكن مثلا تاخذ الاكس، تاخذ البي وتنتقل ل 2 بي، فهمتوني؟ ما بين بي و 2 بي ما خداتهمش. هذا علاش قلت لكم اودي الالكترون مثلا في لي كوش ملي كنا كنهضروا على الموديليزاسيون دو بور، كنا نلقاو بلي ان الالكترون كيدوروا حول النوايو عباره عن دي كوش ولا دي نيفو ولا دي زوربيتال. ما يقدرش الالكترون يبان هنا، يا اما يبان هنا سير هاد لوربيتال، وإلا ما بانش هنا خصو يبان هنا سير هاد لوربيتال. اما ما بين لوربيتال ولوربيتال ما يقدرش يبان، حيت ما عندوش لينيرجي اللي كاباب اللي تكون هنايا، ما عندوش فين يكون كما نقولوا، عنده يا اما هاد لينيرجي، ومنين كتزيد له لينيرجي ديك لينيرجي خصها تكون واصله هنا، الا ما كانتش واصله هنا ما كيتحركش من بلاصتو. مثلا الا كانت غادي تجيبو غير هنا ما كيتحركش من بلاصتو. دونك الا اكسبطا واحد لينيرجي اللي تقدر توصلو هنايا غادي تصيبو هنا. هذا هو علاش قلنا ودي الالكترون ما تقدرش تصيبو ما بين دو نيفو هكاك. دابا مثلا ان قلنا غادي مادام الان غادي تكون تاخذ واحد زوج ثلاثة، دونك الا خدات الواحد غادي نلقاو بي، وإلا اخترت جوج غادي نلقاو دو بي.
يعني ما بين لو بي و دو بي ما تقدرش تلقى البارتيكل، فهمتني؟ دونك هذه غير كا بارتيكيلي اللي خديتها لكم في طونجونت اكس، اكس ايكال زيرو. يعني هنايا بينا يعني هاد السينيفيكاسيون فيزيك نتاع طونجونت ايكال شي حاجه كونستانت، مثلا ايكال زيرو في حاله هاد الشيء ايكال زيرو، ولكن ايكال واحد الكونستانت، يعني الكونستانت يعني هذيك الكونستانت غادي نفتحوا هاد المعادله، مثلا طونجونت اكس ايكال كا، غادي تفتح هاد ليكواسيون هادي، راه ستين ايكواسيون غادي تعطيك دي سوليسيون. هاديك دي سوليسيون يعني غير بلي بريسيز، يعني ماشي غادي تاخد كاع دي فالور جينيرال، يعني اي حل غادي يكون عندها، لا المعادله كيكون عندها حل، جوج حلول، ثلاث حلول، يعني هذا هكا. هادوك جوج حلول ولا ثلاث حلول ولا 100 حل كاع اون جينيرال 100 حل ما يكونش لانفيني بصح. هذيك الحلول هما اللي كيكونوا كوريسبوندون لينيرجي، يعني لينيرجي غادي تاخذ لي واحد لي فالور لي بلي بريسيز ومعروفين، ما غاديش تاخذ كاع لي فالور. هذا شنو كيعني؟ انها ماشي كونتيني، دونك هذه لينيرجي راها ديسكري. مادام هاد الغولاسيون كتسينيفي لي بلي ان رو او كا ما كنختارهمش غير هكاك، خصني نختارهم ولكن خصهم يحققوا لي هاد الغولاسيون. اون بليس دو سا انها كتسينيفي لي بلي ان علاش كنهضروا على الانرجي، حيت قلنا رو او كا راهم اون فونكسيون ديال الانرجي، رو او كا راهم اون فونكسيون ديال الانرجي. رو ها شحال كتساوي وها هي الانرجي محشيه فيها، او كا ها شحال كتساوي وها الانرجي محشيه فيها، صافي. دونك فوالا، دونك غادي نمشيو للكيستيون اللي بحداه. قال لك وبين بلي انها عندها دو سوليسيون ولا دو كاتيجوري دي سوليسيون، ياك؟ فوالا غادي نشوف. قال لك اي كونتيفي اي كيل يا دو كاتيجوري دو سوليسيون بور لي فونكسيون دوند. دابا بالنسبه للفونكسيون دوند يعني ديبوند هذه، يا اما هذه تكون مع هذه في حاله ان، يا اما تكون مثلا عندي طونجونت هادو هما في راهم بوزيتيف، متفقين معايا؟ هادي راه بوزيتيف وهادي بوزيتيف، ديجا كنا ديمونطرينا عليهم في الاول ملي كنا نديرو السوليسيون ديال ليكواسيون دو شرودينغر. دونك سي طونجونت كا ا سير دو راه بوزيتيف، يعني سيبيريور ا زيرو، هنا يمكن لي نقولو هادي كتساوي هادي، حيت هادي بوزيتيف وخص هادي تكون بوزيتيف. الا كانت هادي بوزيتيف فوالا هادي كتساوي هادي، راه صحيحه حيت هادي راه بوزيتيف، ديجا عارفينها بوزيتيف. دونك سي طونجونت كا ا سير دو راه بوزيتيف، دونك طونجونت كا ا ايكال رو سور كا، يعني غير من خلال هادو، غير من خلال هاد ليكواسيون ما فيناش بدناها، قلنا هي هادي في بلاصه الجوج هادي حداها. المهم راني ما نعاودوش الهضره، ياك؟ دونك هادي الا كانت طونجونت كا ا باش يكون عندي اللوجيك في الفيزيك، هنا راني نهضر على الماط راهم يبانوا لي كيف كيف، ولكن فوقاش يعني نقدروا نخدموا بهادو ونخدموا لو سونس فيزيك. حنا عارفين الصوالح ديالنا كي كيمشيو، هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف، دونك هادي خصها تكون بوزيتيف باش نقدر نهضر. وانا ديجا قلت لكم اودي هادو راهم بوزيتيف، هضرت لكم على السوليسيون، هضرت على المهم داكشي ديطاييناه. مي سي عاد غادي الى هادي غادي توصلنا الحل، هادي غادي تعطينا سوليسيون، فهمتوني؟ هادي غادي تعطينا سوليسيون تاع المشكل ديالنا ديال البروبليم اللي حنا خدموه. سي عاود مثلا سي طونجونت كا ا سير دو راها نيجاتيف، الا هادي دخلنا طونجونت كا، حنا كا رانا عارفينها بوزيتيف، ولكن الطونجونت ديال هاد البوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف، ما حناش عارفينه. الا كان هذا نيجاتيف واش نقدروا نقولوا الطونجونت ديال كا ا سير دو راه تساوي رو سير كا؟ لا، اسمح لي، هادي راه بوزيتيف. والا كانت هادي نيجاتيف دونك هاد المعادله هادي طونجونت كا ا ما كتساوي ليش رو سير كا، اتونسيون كتساويهاش. شمو كتساوي؟ يعني موان طونجونت يعني موان كوطونجونت كا ا سير دو هي اللي كتساوي لي رو سير كا. متفقين معايا ولا لا؟ في هذه الحاله نمشيو لهذه اللي راها النيجاتيف، اللي فيها النيجاتيف كوطونجونت كا ا، حيت الا كانت طونجونت كا ا
نيجاتيف فإن كوطونجونت كا راها نيجاتيف، ومع الموان اللي راها مضروبة فيها ولات بوزيتيف، دونك هذه صحيحة، هذه صحيحة. طونجونت والكوطونجونت حنا كنعرفو الطونجونت، طونجونت شنو هي؟ الطونجونت هي واحد على الكوطونجونت، كوطونجونت هي واحد على الطونجونت، دونك إلا كانت الطونجونت كوطونجونت هي واحد على الطونجونت، إلا كانت الطونجونت نيجاتيف الكوطونجونت حتى هي راه نيجاتيف، مع الموان ولات بوزيتيف، دونك هاد المعادلة ولات صحيحة، دونك هادي غادي تعطينا عاود دي سوليسيون. دونك من خلال هادي وهادي دوك عندنا دو كاتيجوري اللي غادي نخدمو بهم، دو سوليسيون بور لي فونكسيون دون، دو كاتيجوري، يعني منين جبناهم يا غير من هاد الفونكسيون اللي حنا غير الماط، شفتو غير الماط قدرنا نانتربريتيو فيزيكمون هاد الشيء. دونك نبداو بالحالة الأولى. إلا كان عندي الطونجونت كا بوزيتيف، إلا كان عندي طونجونت كا بوزيتيف، سي طونجونت كا بوزيتيف يعني طونجونت كا كيساوي لي رو سور كا. دونك طونجونت كا كتساوي شحال رو سور كا. دونك حنا عندنا نمشيو نعوضو، عندنا بي 3 بغينا نجبدو لي فونكسيون دوند يعني بلي بريسيز، بي 3 بريم كتساوي فين راها لقيناها، ها هي فينا، كتساوي رو سور كا سينيس كا بليس كوسينيس كا. إذا شحال كتساوي رو سير كا هي هنا سير دو، أطونسيون هي تعطينا طونجونت كا سير دو سينيس كا بليس كوسينيس كا. فوالا هادي هي بي 3 بريم، هادي هي بي 3 بريم. دونك هنا نزيدو نحسبو، دونك بي 3 بريم شحال كتساوي لي طونجونت كا سور دو فوا سينيس كا. سينيس كا هي سينيس زوج فوا كا سور دو بليس كوسينيس زوج فوا كا سور دو، سي سا. هادي اتونسيون هنايا بي 1، هنا بي 1 مضربناش فيهم، هنايا تكون بي 1.